نريد نسير عليكم فد يوم ناكل يمكم سمك، بس من نجيكم شو تسوون؟ انا اقول لك ها مر، ها سير علينا اليوم، ها سير علينا بيوم، ها مر تعال وذوق اكلنا حلو، ها مر زبيد تريدنا نغديك، ها مر بكيفك قول وتدلل علي. الله، شو اخبار الجو الفاو؟ والله جو الفاو دوخنا وحرنا وبردنا يختلف عنكم، وحرنا لذيذ هواي يا مرقة وحرنا، خصوصا من تجوا ناكل سوية. الله، شو تقول بالزوري من يصير شوي؟ الزوري يا روحي دوم للخوان زوري، وعليهم بالمواصل حيل، هل لو شووا بالتنور زوري على الماعونة هد باثنين يدي. بس الروبيان اقوى مو؟ الربيان اقوى اكيد، او قلت ليالي اللي ما ردتهن يجن ربيان ونكرني الامس كانوا وياي، اذا حيلك ضعف بس كل ربيان بهالرقبه النشاط يصير 100. الله، شنو رايك بالبني؟ البني قلت على الشط ردت تبني لي يا بناي، وحزن دقلي على الراحة يا بناي، خبص خبص خبصونه خبص خبصونا بصيتك يا بني، طعم ما بيك بس زفرة قوية. الله، ترى الطعطاع هم حلو. الوقت شل حالي ولعضاي طعطع وعلي افرض اوامر، قال ادور قمت تالي العمر طعطوع، وانا تشان الشعم ايدام لي. الله اكبر. يقولون السمتي هم لذيذ بالشوي. يا دنيا شبيك بس بي بي، يا دنيا شبيك بي برخص سمتي وحبل غدرك بعد كل حيل. يا دنيا شبيك بي برخص سمتي وحبل غدرك بعد كل حيل، سمتي قبل داقوق اكل وصار سمت النويب بحلم قام يمر علي. صدق شنو قصة البلطي اللي تارس النهران هالايام؟ شوارع ضيم يا دنياي، بلطي الي واطوي ما هم بعد بلطي، مدام انترسل النهران بلطي على الشانق بعد اقرا التحية. الله، بشرنا طاح الصبور بعده. اوف شلك لذة ترد الروح يا صبور، وعلى فراقك دليل شلون يا صبور، ايش حلاتك بالحشو من الصير يا صبار، لذيذ وريحته تفك الشهية. الله الله، يقولون خوش الصيد كندال هالايام. قطع قطع عقلي على شوفه هواي، كندال اعيش وياه بكوخ وسقف، كندل معزوم وغداي اليوم، كندال فرصة وما أضيعها من يدي. الله الله، بس الزبيدي أطعم من كل السمك، وخصوصا من يصير مطبق. أكيد أكيد، وقلت سلوت بفرقة أحبابي غدا الهم، جفونه وشيبت وابيض غدا الهام، اسوي مطبق زبيدي غدا لهم نذر لو مرة واحبابي علي. الله، صدق القبقب بعلاج؟ اكيد، اشتعل قلبي بجفا الخلان، قبقب ومثل فانوس وسط الريح، قبقب عليل ووصفوا لدواي، قبقب اكلته وطاب دايل كان بي. الحف هم لذيذ بالشوي. بعد ما تفيد لا وسفه ولا حيف، وابد ما حدد اللحية، ولا رحت للنقع على مزلق، ولا حف شريت الخشره من غصبا علي. بس صدق الشماهي ماكو خو ترى. دولنا يهب دخان وي آهي شم آهي، يهب دخان وي آهي شم آهي اللي يفوت والغيري، شماهي رضيت بقسمة الباري، شماهي واحب وجهه وقفه كل يوم دي. شو تفضل، سمك البحر سمك النهر؟ الليالي شقد علي هموم قطن او جرح قلبي، الليالي شقد علي هموم قطن وجرح القلب من فرقاك، قطن الشماه من اردقيسه بسمك قطان يصير بخاطره ويزعل علي. الله.